السلام عليكم ورحبا بكم ناس الجياس كاتو جور مع اخبار شابيب القبائل ياريشان سيشمع باللاعبين ويضع النقاط للحروف الشابيبات تواجه خطر الاقصاء ستة ايام فقط على لقاء العودة ماذا سيقول لهم يا ترى لايك على الفيديو وابوني في القناة وشاركونا في القضية هذه يعني ياريشان عام محطوط في موقف حارج جدا بين الجمهور وبين اللاعبين التهم خطيرة توجه من كل مكان من الصفحات من الانصار الكل في كومنتر يوجه تهم خطيرة ضد اللاعبين الذين يمثلون شبيبة القبائل يمثلون زعيم الاندية احب من احب وكره من كره يبقى شبيب القبائل هو زعيم الاندية وحد ما يطيح له من قيمته والان واجب علي ياريشان ان يكون داكيا بين يخرج من المعزق هذا وان يكشف من وراء هذه اللعبة وهل صحيح اللاعبين خانوا الشبيبة هذه الامور لازم يكشفها ياريشان ولا كلمة ولا بيان ولا دارتنا الادارة حتى هما ساكتين يعني الجمهور يغلي جمهور والله صدقوني قاعد يغلي وحده حتى بيان ربما البيان قد يسكت الجمهور ينحل الشك يطمئنوا ربما هذا البيان من عندكم خفافي اعطيونا بيان اكشفونا الامور ربما راح يوقف معكم جمهور دا وجمهور يبقى وقف معكم يبقى وقف مع الادارة هذه ولا ادارة خلاف الله شركة لانه الجمهور دا يحب الشبيبة ويحبش الاشخاص والشبيبة تمرد وتنهض وجمهورها يبقى وفيا ان شاء الله تحتاج الوقوف الى جانبها لازم نوقف الى جانبها جماعة وهنا نبقى الزهيم وسنشرف الزهيم جمهور الشبيبة لازم ينحل الخلاطين عليه هادو با يقدر يوقف على رجله وبا ينحل الخلاطين لازم الادارة والجمهور يتعاونوا وان شاء الله ستفوز شبيب القبائل لانه قادر في لقاء الاوداء تفوز شبيب القبائل والتكاليفة ربما يتغير بعض المقاويل وتتغير بعض الكلام لانه ربما جمهور غاضب يعني غاضب تحس به غاضب فقط بعدها لما يكون هناك فوز راح يكون كلام واحد اخر وراح يفرح الجمهور مع ناديه ولكن نحن بدورنا سنفرحه ولكن كاي المشكل في شبيب القبائل المشكل هذا لازم يزربوا يتفاهموا يتفاهموا ويبينونا اين هو المشكلة وبعد ذلك لازم يلقاوا الهلول في اقرب وقت لانه شبيب في خطر وقد تواجه ابقوا ستيان فقط وما زالت حالة مدر بازالت ما بيناش لا ولا بيان ولا كلمة ولا كده الجمهور ينتظر ردة فعل ياريشان والادارة ولي قائمين معاه لانه التهم خطيرة هما سمعوا التهم هذي على اللعبين لقال لك خانو رانا ننتظر في الاشي مع هذا وما يخرج به لايك على الفيديو وابوني في القناة شاركونا في القضية هذي نتمنى التوفيق لشبيب القبائل سلام خوتي موسيقى موسيقى